قضب، جلل. إني أراه اليوم قد قرب الأجل، مذ أضحك الأعراب نطح رؤوسهم برؤوسهم، والتفت الدنيا بهم، وأريتهم قد هان في عين لهم حب العمل، والخطب قد صار الجلل. قذف دمار، الأرض باتت تذرف الدم خلف أسوار الحصار، وتهيم بحثا عن رضيع تحت أنقاض المدينة. الأرض قد باتت حزينة من تهكم حاكميها، من أساليب الكبار، من دموع شيوخها امتزجت بذرات الغبار. يا للعجب، فهنا صديق لي صنم، لما ابتغى قول الحقيقة مرة قالوا له ثكبتك أمك ما نريد حقيقة، ردا على قول الحقيقة قد أبادوها حلم. يا للعجب، طفل هنا قد كان يلعب خلف منزله الذي ذاق الصبابة والهنا قبل الفناء، قد كان يلعب مع بنية جاره، تلك الفتاة أحبها من قلبه، ورأى بها حلما وبيتا ضمه، فإذا هي ابتسمت له ورأى شعاعا قد أضاء سماءه، من جهله رقص الفتى فرحا به، من ثم أصبح كل شيء معتما. الطفل يرقد تحت أنقاض البناء، والبنت تفتح عينها نحو السماء، جواره ملكان يحتضنان حلما في السماء. صوت القذائف، صوت صرخات الصغار، مع صوت لحن هادئ ينسيك ألوان الدمار. تلك المشاهد لو أراها مرة قلبي يضيق، تلك المشاهد يا عروبة لا تسر عدونا حتى الصديق. أنذرينا، أنذرينا عودة تحدو خطانا في الطريق. أين الطريق؟ أين الطريق وكل شيء مبهم، حتى المشاعر مبهمة؟ البعض يسعى في المحاكم كي يرد المظلمة، والآخرون وبالحجارة يومهم دوم النضال، وكما الجبال الراسخات صمودهم عند النزال، والبعض في الحانات يقضون المساء، بئس الفعال. أين الزمان العنتري عروبتي؟ أين الرجال؟